السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا كلنا شفنا امبارح ماتش مصر والسنغال. طبعا يعني انا مش مستغرب من اللي حصل. ماتش 95 دقيقة ما عملش غير هجمة وركنية واحدة. ده طبيعي، يعني ده نتيجة يعني انت لازم تحصد نتيجة الزراعة اللي انت زرعتها. كده كده احنا منتخبنا فاضي والله يا جماعة. يعني ايه منتخب يعتمد على الدفاع بدون هجوم؟ يعني الكرة يعني دفاع وهجوم. لو هتدافع يبقى عندك طريقة للتحولات، بس احنا ما عندناش طريقة ان احنا نعمل التحولات. انت متخيل ان ممكن لاعب واحد بس ممكن يعمل لك الفرق؟ زي مثلا السنغال عندها ساديو ماني شايل الفرقة كلها، بيلعب في كل حتة، لعيب واحد ممكن يعمل لك الفرق. عندك المغرب مثلا عندها ابراهيم دياز، يعني مع انهم عندهم نجوم كتير بس ابراهيم لامع شويه، بيجي في الماتشات التقيله ممكن يعمل الفرق. يعني تلاقي بقى في كده في اكتر من منتخب، تلاقي مثلا في الجزائر رياض محرز ممكن يعمل الفرق. تلاقي بقى في اكتر من فرقه تلاقي فيها لعيب كده ممكن اللي هو ايه، يه يقومها شويه. نيجيريا تلاقي فيها اوسيمين، لوكمان. تلاقي فيها اتنين لعيبه بس بيبقى ليهم بصمه في الماتش، ليهم بصمه. يعني لو طول الماتش بيلعب تلاقيه عمل هجمه، عمل كره خطيره، جاب شوطه حلوه، عمل حاجه. احنا عندنا يعني الاتنين المفروض محترفين معانا، المفروض ثلاثة بس، يعني الاتنين الأبرز اسمين عندنا مرموش ومحمد صلاح. هو الحقيقة مرموش يعني ممكن يجي منه نوعا ما، لكن محمد صلاح ما فيش يا جماعة. محمد صلاح من زمن الزمن بيلعب معانا. محمد صلاح مش من النوعيات اللي تشيل فرقة. يعني مش هو اللي بيشيل ليفربول مثلا في النادي بتاعه. ليه؟ لأن محمد صلاح بيعتمد على جودة اللعيبة اللي جنبه. محمد صلاح امكانياته كلها تنحصر في حاجتين: انه بيعرف يفنش كويس، زائد ان هو بيعرف يجري يعني يتحرك بالدريبلينج بالكوره كويس، وبيعرف يقطع ورا خط الدفاع كويس. لكن مثلا ما تقوليش محمد صلاح هو المفروض يبني لي الهجمه من تحت، مش بتاعته. محمد صلاح هو المفروض ياخد الكوره ويعدي لي واحد والتاني ويخش ويعمل هجمه خطيره، مش بتاعته. لا، محمد صلاح عايز لعيب مهاري يشغله، عايز فرقه تكون بتلعب كوره وهو يكون بيقطع، فيترمي له الكوره في ظهر الدفاع فهو يقطع جول. يترمي له الكوره مثلا واحد على واحد يقوم زائها من جنبه كده سنه وشايط في البعيده جول. هو ده محمد صلاح. لكن محمد صلاح يبقى ماسكه واحد ولا اتنين، يعني بص لازقين جنبه طول الماتش، مش عارف يعمل حاجه. محمد صلاح هو يعني انت لو بصيت عليه في كل الانديه اللي لعب فيها، قوته كلها في سرعته، مش في مهارته. قوته كلها في سرعته، ان هو بيعرف يخطف ورا ظهر الدفاع وبيعرف يعمل الفينش مظبوط. محمد صلاح لو بيعرف يجري بس كده وما بيعرفش يعمل فينش ما كانش زمان محمد صلاح اللي احنا عارفينه حاليا. بس هو بيعرف يفنش كويس وبيعرف يجري ورا خط الدفاع. مرموش عكس محمد صلاح شويه بقى. مرموش عنده نفس الميزه بتاعت صلاح، ان هو بيعرف يقطع بسرعته وبيعرف يفنش، بس عنده مهاره شويه، عنده سيكه مهاره. يعني انت لو اديت له كره واحد على واحد يعرف ياكل اللي قدامه، يعرف يهلفته، زي ما حصل في ماتش كوتيفوار. في ماتش كوتيفوار الكره جات له، عرف يكلفت اللي قدامه وقام جايب جول. لكن محمد صلاح من الصعب ان هو يعرف يعمل القصه دي. الموضوع بالنسبه له بيبقى صعب شويه. يعني مش هو ده اللي احنا نعتمد عليه. انا مش شايف ان احنا نعمل حاجه في كاس العالم اللي جاي، لان احنا فريق ضعيف جدا. ما عندناش رموز على مستوى الخطوط بتاعتنا. يعني ايه ما عندناش رموز؟ انت مثلا تلاقي في كل فرقه فيها اتنين تلاته تقال في الخط بتاعه. مثلا كوت ديفوار تلاقي اتنين تلاته تقال في خط الوسط. خط الدفاع عندهم اللي ضعيف سيكا. عندهم اتنين تلاته تقال في خط الهجوم. السنغال كذلك، المغرب كذلك. الحاجات دي يعني الفرقه دي فيها لعيبه اسماء تقيله في الخطوط بتاعتها. احنا ما عندناش الكلام ده. احنا عندنا بنعتمد على اسمين ثلاثه في الفرقه كلها. لكن مثلا تلاقي خط الوسط بتاعنا كله محليين، خط الدفاع كله محليين. وعلى الله برضو يعني في احسن منهم كتير بره، احسن منهم كتير جدا. ده احنا بس اللي مسمعينهم هنا اسماء، بس هم في يعني على الله والله يعني في اي دوري محترم ما يلعبوش اصلا في الدوري دي، يلعبوا في درجة تانية ولا حاجة. بس الحلو في الموضوع ده بقى حاجة واحدة، ان ناس يعني جيل كتير، يعني لعيبة كتير من الجيل اللي موجود حاليا ده هيريح بعد كاس العالم. انا اولهم محمد صلاح. محمد صلاح طلع طبعا اعلان ان هو خلاص يعتزل دوليا واخر بطوله ليه كاس العالم اللي جاي، وده خير وبركه. ليه خير وبركه؟ لان عايز اقول لك ان لو بتلعب محمد عبد الله الناشئ بتاع الاهلي اللي هو الوينج يمين مكان محمد صلاح، هيعمل فرق اكتر من محمد صلاح. ليه؟
لان محمد صلاح يا جماعه زي ما قلت لكم ما بيعتمدش على الكواليتي بتاعه. محمد صلاح بيعتمد على كواليتي اللعيبه اللي حواليه. يعني في ليفربول محمد صلاح سمع كده لان كان جنبه كواليتي لعيبه بيعرفوا يستفيدوا من قوته. قوه محمد صلاح في ايه؟ في سرعته وانه بيعرف يفنش على الجول. فهم بيعرفوا يرموا له الكوره صح وهو يقطع صح، فبيلاقي نفسه قدام الجول فبيقوم جايب جول، فبيعمل فرق في الماتش بتاعه. لكن في مصر ما عندناش احنا القصه دي. احنا عايزين محمد صلاح ينزل يستلم من نص الملعب وياخد الكوره ويلم له واحد واثنين ويرمي له الكوره بقى لمرموش ولا لمصطفى محمد، ولا مفيش، مش بتاعته اصلا. محمد صلاح ما يعني في تاريخه كله هات لي كده كام مره عدى واحد على واحد كده ولا كلفت اتنين تلاته في لما مفيش، مش بتاعته. هو مش مهاري يا جماعه، هو سريع، كنترول حلو على الكوره، سريع وبيعرف يعمل فينش كويس. هو دي سرعه، دي قوه محمد صلاح. فهم بيعرفوا يستغلوها فين؟ في ليفربول. ليه؟ لانهم معاهم بيبقى بيلعب معاه جنبه لعيبه كويره كتير، لعيبه بتعرف تلم اتنين تلاته وترمي الكره ثرو باصي، محمد صلاح يقطع يجيب كده. هم بيعرفوا معاهم كام لعيبه كده. احنا عندنا الموضوع ضعيف شويه. فالحلو في القصه دي زي ما قلت لكم ان في ناس كتير هتطير من المنتخب بعد كاس العالم اللي جاي. منهم بقى تلاقي بقى ايه اسماء كبيره بقى، رامي ربيعه، محمد صلاح، الاسماء بقى اللي هي ايه عايشه معانا بقى لها كتير دي، المفروض محمد الشناوي. هتلاقي بقى لعيبه كتير بقى طالعه تانية. يعني فاهم، انا نفسي المنتخب بتاعي يبقى منتخب محليين، لان احنا ما عندناش يعني مثلا محليين بس، معانا مرموش مثلا. الباقي كل المحترفين اللي معانا دول كسر والله. يعني مصطفى محمد صلاح، احمد كوكا، وكل ده كسر. انا طبعا ما بعتبرش الناس اللي بتلعب في الخليج دي محترفين، لان الخليج اصلا يعني دوريات على الله ان شاء الله. فالباقي ده كله كسر. فان شاء الله اللي جاي يكون احسن بعد كاس العالم. لكن في كاس العالم ما تستناش حاجه، لان هي اللي الفرقه اللي لعبت امبارح قصاد السنغال اللي عملت هجمه واحده في ال 95 دقيقه دي هي اللي هتلعب في كاس العالم. فما تستناش منهم حاجه عشان ما تعشمش نفسك على الفاضي. شكرا، سلام.